أعظم خلفاء بني العباس. كان يغزو عاما ويحج عاما، ويصلي في اليوم 100 ركعة نافلة. اشتهر عنه الورع والصبر على الطاعة. تمكن من بسط سيطرته وإخماد الثورات والتمردات بحكمة ودهاء، فأعطى الحرية لمعارضيه، وفي المقابل عمل على مراقبتهم. أذل الروم وهزمهم في مواقع عدة، فتسابقت دول العالم من الهند إلى الصين إلى أوروبا لإرضائه، وكاد أن يسلم الدولة الإسلامية للفرس على طبق من ذهب. جعل من بغداد منارة للعلم والعلماء، وبلغ فائض خزينة الدولة في عهده 400 مليون دينار. لكن في المقابل وصفته بعض الروايات على أنه زير للنساء، محب للهو والرقص والغناء، شخصية أثارت الكثير من الجدل. فكان لا بد لنا من الغوص في أعماق تلك المرحلة المليئة بالأحداث، والبحث أكثر عن الخليفة هارون الرشيد، الذي أنصفته الكتب التاريخية ونسفت حقيقته كتب الأغاني والقصص والروايات. فمن هو هارون الرشيد؟ وكيف بدأ؟ وماذا فعل بالروم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. من هارون أمير المؤمنين إلى نقفور كلب الروم. قد قرأت كتابك يا ابن الكافرة، والجواب ما تراه دون أن تسمعه، والسلام. نشأت الدولة العباسية على أنقاض الأموية، فكان لابد للحكام الأوائل من فرض سيطرتهم بحد السيف. وكان أبو العباس الملقب بالسفاح أكثرهم إراقة للدماء، ليأتي أخوه أبو جعفر المنصور من بعده، الذي عرف عنه القوة والبأس والشدة، فبنى مدينة بغداد، وبدأت ملامح الدولة العباسية تتشكل في عهده. وفي عصر ابنه المهدي لاحت في الأفق بوادر الاستقرار الداخلي. أنجب المهدي موسى الهادي وهارون الرشيد. بعد وفاة المهدي انتقلت الخلافة إلى الهادي، الذي عرف عنه غضبه وطيشه، حتى أنه حاول قتل أخيه هارون، لكن حكمه لم يستمر سوى لعام واحد فقط. ثم جاء الدور على أبي جعفر هارون، المولود في مدينة الري سنة 148 للهجرة. تدرب هارون منذ صغره على الفروسية وفنون القتال، وعندما بدأ يشتد عوده في سن صغيرة عينه والده قائدا في الجيش حتى يحتك مع كبار أمراء الدولة. كل هذا ولم يتجاوز عمره 15 عاما، وبدأ في قيادة الحملات والجيوش وهو في سن 20، وانتصر في أولى المعارك التي خاضها ضد الروم، والذين سيكون له معهم صولات وجولات كثيرة لاحقا. بسبب انتصاره عينه والده وليا ثانيا للعهد بعد الهادي. يذكر الطبري أن والده أطلق عليه لقب الرشيد بعد هذا الانتصار، بالإضافة لكونه حكيما ورشيدا. في 4 من شهر ربيع الأول سنة 170 للهجرة دخلت الدولة العباسية عصرها الذهبي بإعلان هارون الرشيد خليفة على المسلمين بعد وفاة الهادي. خلال هذه المرحلة كانت الدولة العباسية تشهد انقساما كبيرا وتحديات من قبل الطامعين في الخلافة، فكان على الرشيد مواجهتها وهو ما زال في سن 20. فما هي هذه التشققات التي كادت أن تطيح بالخلافة العباسية؟ المعارضة الطالبية. اتفق كل من آل عباس والطالبيين على مواجهة الأمويين وإسقاط دولتهم. لعب العباسيون على مظلومية الطالبيين لكسب تأييدهم في الحرب، لكن سرعان ما تبددت أحلام الطالبيين بعد إعلان الخليفة العباسي الأول أبي العباس السفاح من معقل الشيعة في الكوفة أن الخلافة ستظل عباسية، وأن لا حق لأحد غيرهم فيها.
كان هذا الإعلان بمثابة البداية للصدام بين الطرفين، فبدأت أولى الحركات في عهد أبي جعفر المنصور. قاد هذه الحركة محمد بن عبد الله النفس الزكية وأخيه، ثم بعد سنوات وبسبب سياسة الهادي التعسفية ضد معارضيه أعلن العلويون العصيان وخرجوا على الخليفة واستولوا على المدينة المنورة، وانتهت هذه الحركة بعد أن قضى الهادي عليها في مكة، إلى أن جاء حكم هارون الرشيد واتبع سياسة جديدة مع الطالبيين تقوم على التسامح والتساهل. وفي ذات الوقت ارتكزت سياسته على الاستخبارات حتى يضمن عدم تمردهم. لكن وخلال معركة أخيه الهادي ضد العلويين في مكة، هرب اثنان من كبارهم، وهما إدريس بن عبد الله العلوي الذي أسس نواة الدولة الإدريسية في المغرب، بالإضافة إلى أخيه إبراهيم الذي فر إلى جنوب بحر قزوين وحاول إقامة دولة هناك. تمكن هارون الرشيد من إسقاط الأخير، لكنه فشل أمام إدريس الذي تحصن بين قبائل البربر. وبسبب البعد بين الدولة العباسية والمغرب بالإضافة إلى الطبيعة الجغرافية القاسية، لم يتمكن هارون من القضاء عليه، وأصبحت دولة الأدارسة عائقا كبيرا أمام هارون الرشيد الطامح لتوحيد الدولة الإسلامية. وزاد الأمر سوءا قربها من القطب الأندلسي الذي تمركز فيه الأمويون بقيادة عبد الرحمن الداخل وأسسوا دولتهم هناك. وخلال حكمه شهد هارون العديد من التمردات والثورات وعمل على إخمادها جميعا. فهناك مثلا الإمام موسى الكاظم الذي عرف بقوة شخصيته، فالتف الناس حوله وأصبح ذا شأن كبير في المدينة المنورة، حتى أنه تحدى هارون الرشيد فأمر بالقبض عليه وزجه بالسجن. لكن تبقى النكبة الأكبر التي ظهرت في عهد الرشيد هي أزمة البرامكة الفرس الذين كادوا أن ينهوا الحكم العباسي. فمن هم البرامكة؟ وكيف تمكنوا من السيطرة على مفاصل الدولة؟ البرامكة الخطر الأكبر هم من أعرق الأسر الفارسية، كانوا مجوسا في الأصل، وكان جدهم الأكبر برمك عالما في الطب. تقول المصادر أنه دخل الإسلام في عهد عثمان بن عفان رضي الله عنه، وبعضها تنكر دخوله الإسلام، لكن أولاده وأحفاده دخلوا الإسلام حتى أنهم قادوا الدولة العباسية. كانت بدايتهم مع خالد بن برمك الذي عينه العباس السفاح ليكون وزيرا له. كان خالد بن برمك ذكيا وقويا وحازما، كسب شهرته من خلال بأسه في الحروب. شهدت فترة توليه شؤون الوزارة دخول الفرس إلى مناصب عليا في الدولة وتفضيلهم على العرب. بعد وفاته ظهر ابنه يحيى وأصبح قريبا من العباسيين، لدرجة أن الخيزران أم هارون الرشيد قد أرضعت يحيى، وأم يحيى أرضعت هارون أيضا، ليصبح هو وهارون إخوة في الرضاعة من طرفين. تربى يحيى مع هارون وكان مقربا منه بشكل كبير، وعندما تسلم الرشيد الخلافة أعطى ليحيى صلاحيات مطلقة، وكانت القرارات التي يتخذها يحيى تعامل معاملة قرارات الخليفة. أنجب يحيى خلال حياته 4 أولاد كانوا يساعدونه في شؤون الحكم، وأصبح كل واحد منهم حاكما لولايات كبيرة في المشرق والمغرب، وأصبحوا يتحكموا بمفاصل الدولة، حتى أن هارون وصل به الحال أنه إذا ما احتاج إلى اليسير من المال فلا يقدر عليه، بينما كان البرامكة يعيشون في قصور فارهة ويسرفون في النفقات. وبقي البرامكة هكذا في الحكم لمدة 17 عاما، وتمكنوا بفطنتهم من إدارة شؤون الدولة بشكل مميز. لكن استبدادهم في السلطة جعل الناقمين يحرضون الرشيد عليهم. وكان الخطر الأكبر الذي كان يقلق الرشيد هو أن أصل البرامكة من الفرس،
وكان أهل خراسان يميلون إليهم ولسياستهم. لذلك كان يخاف الرشيد من ثورة كبرى تنطلق من خراسان. كما ذكرت بعض الكتب أن البرامكة كانوا يميلون إلى عقائدهم القديمة، وكثيرا ما كانوا يظهرون كرههم وعداءهم للإسلام. ومن دون سابق إنذار انقلب الرشيد على البرامكة جميعا، بمن فيهم يحيى البرمكي الذي اعتاد مناداته بأبتي، فصادر أموالهم وقصورهم وحبسهم وقتل الكثيرين منهم. وبهذه الصورة انتهت أسطورة البرامكة بعد أن كانوا مسؤولين عن كل صغيرة وكبيرة في الدولة العباسية. من هارون إلى كلب الروم. اشتهر الرشيد بحروبه وجهاده حتى قبل أن يصبح خليفة، وعندما أصبح خليفة سار على ذات النهج، فكان يغزو كل عام تقريبا، ويقال أنه اتخذ قلنسوة مكتوبا عليها غاز وحاج، ثم التفت إلى الثغور، أي حدود الدولة العباسية مع جيرانها، وحصنها، وكان يطلق عليها اسم العواصم. كان يرى الرشيد أن الحدود هي منطقة هامة واستراتيجية، لذلك كان لا يولي عليها إلا كبار القادة. ثم التفت الرشيد إلى الأسطول الإسلامي وأعاده إلى نشاطه لدعمه في الجهاد ضد الروم للسيطرة على الملاحة في المتوسط. كما كان يفضل أن يقود الجيوش بنفسه في المعارك خلال الهجمات السنوية التي كان يقوم بها، والتي أطلق عليها اسم الصوائف لأنها كانت تقع في فصل الصيف. في سنة 181 للهجرة ألحق الرشيد بالبيزنطيين خسائر فادحة، وكانت تحكمهم إمبراطورة اسمها إيرين، التي استسلمت لهارون وعرضت عليه الصلح مقابل أن تدفع جزية سنوية مقدارها 90,000 دينار ذهبي. وبقي الحال كما هو عليه حتى انقلب وزير المالية نقفور على إيرين، والذي يقال أن أصله يعود إلى الغساسنة. أرسل نقفور هذا إلى الرشيد متوعدا إياه بالثأر، وطالبه بالأموال التي أرسلتها إيرين. حين تسلم هارون الخطاب غضب غضبا شديدا، وأرسل رسالته الشهيرة التي وصف بها نقفور بكلب الروم، وخرج على رأس جيشه الضخم متجها إلى نقفور لتأديبه. سرعان ما اعتذر منه نقفور، لكنه أعاد الكرة ونقض العهد، وكان له مع الرشيد صولات وجولات انتهت بدفع مبلغ 300,000 دينار ذهبي كل عام بدلا من 90,000. ذاع صيت الرشيد بين المشرق والمغرب، وكانت كل من الصين والهند وأوروبا تخاطبه طالبة صداقته. ومن بين أشهر من خاطبه هو شارلمان ملك الفرنجة، الذي كان منبهرا بما وصل إليه العرب من تقدم وعلوم. بيت الحكمة. بالرغم من استبداد البرامكة واستغلالهم لسلطتهم لتحقيق غايتهم، إلا أنهم كانوا من أكفأ الرجال، فكانوا سببا في نهوض الدولة العباسية وإدارتها بشكل ناجح، حتى أنهم تمكنوا من مضاعفة مالية الدولة التي بلغت ذروتها في عهدهم. ويقدر المؤرخون تلك الأموال ب400 مليون دينار، وهي أموال فائضة كانت تدخل إلى الخزينة بطريقة شرعية. استخدم الرشيد هذه الأموال لتخفيف الأعباء المالية عن الرعية، بالإضافة إلى استخدامها في العلوم والعمران والفنون للنهوض بالدولة. وكان لبغداد نصيب وافر من اهتمام الرشيد، حتى وصلت في عهده إلى قمة مجدها وتألقها، وارتبط اسمه بها بالرغم من أن من بناها هو أبو جعفر المنصور. وأصبحت بغداد في عهده وجهة يتسابق لزيارتها كل من في العالم، وقبلة للطلاب والباحثين عن العلوم. ومن الإنجازات العظيمة التي قام بها الرشيد هي بناؤه لبيت الحكمة، والتي تعتبر أول دار كتب عامة ظهرت في الإسلام، وأصبحت فيما بعد مركزا للبحث العلمي.
وكان الرشيد أيضا مهتما بالطب، فخصص رواتب شهرية للأطباء لمتابعة صحة الناس، كما دعم الباحثين والكتاب والمترجمين، فعاشوا رفاهية تامة وكانت رواتبهم عالية حتى لا ينشغلوا بشيء ويتفرغوا للبحث العلمي. ومع كل هذه الإصلاحات التي قادها الرشيد، إلا أن بعض الروايات وصفته بزير النساء، وأن حياته كانت للهو واللعب، فما حقيقة ذلك؟ زير النساء. صورت لنا معظم المسلسلات العربية هارون الرشيد على أنه زير للنساء، واعتمدت معظم هذه الأعمال على كتابين، هما ألف ليلة وليلة وكتاب الأغاني لأبي فرج الأصفهاني، الذي نقل لنا عن هارون حكايات تظهر عشقه للسهرات وحبه للخمر، وتظهره غارقا في شهواته. وهناك كتاب ألف ليلة وليلة الذي كان سببا في زيادة شهرة هارون الرشيد عن غيره من الخلفاء، حتى أن الغرب عرف الرشيد من هذا الكتاب بعد أن نقل إليهم. لكن هذه الكتب قد وضعت في أساسها للمرح والتسلية، وتكاد تكون أحداثها مختلقة أو غير صحيحة. كما تروي بعض المصادر أن كتاب ألف ليلة وليلة مترجم عن كتاب فارسي اسمه الهزار أفسان، أي الألف خرافة. وساعدت الدراما العربية على تثبيت الصورة السيئة عن هارون الرشيد. أما ما ذكر في كتب التاريخ التي تعتمد كمصادر علمية للنقل والبحث فهو مختلف تماما، حيث عرف عن الرشيد حبه لمجالس العلماء والشعراء، فقرب منه الأئمة، ومنهم محمد بن حسن الشيباني والشافعي، وكان يأخذ برأيهم ونصحهم، ويطلب منهم تأليف كتب لتوضيح الأحكام الإسلامية حتى تساعد القادة والأمراء في الحكم. بعد حكم دام لحوالي 20 سنة توفي الرشيد وهو بعمر 45 خلال قيادته لحملة عسكرية الهدف منها القضاء على تمرد رافع بن الليث. انتهى حكم الرشيد بعد أن أسس دولة قوية شهدت في عهده إصلاحات كبيرة. فكيف تصف الرشيد وحكمه؟